السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نوجد معكم العشيوه ديالي. كيف ما كتشوفوا عندي هنا السردين، هانتوما راه طري، يلا جبتو الصباح من السوق ديال الجمعه. وهانتوما معايا غادي ان شاء الله غادي نوجدوا. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد اليوم ان شاء الله وطويجين ديال السردين. غادي ان شاء الله نتوما كما كتشوفوا الحوت طري جبتو من السوق اليوم ان شاء الله. انا حطيته في الماء، غادي نغسلو، غادي نحيد له السلسول والمصيرنات ديالو الراس، وكنحيد حتى هاد كنغسلوه على هاد الطريقة بحال هكا، كنحيد منه كاع داك الشوك اللي فيه كله، هذا اللي تيكون هكا في الجناب. على هاد الطريقة بحال هكا كندورو، كنحيد ليه حتى هاد الظهر ديالو هذا هكا، وكنحيد ليه هاد الكوده ديالو. صافي، كنخليه بحال هكا وغادي نطحنو وغادي نديرو ان شاء الله طويجين بالكفته ديال الحوت ديال السردين. غادي نطحنها ونديرها كواري. ايوا نتوما معايا حتى نسالي ونغسلو ونرجع معاكم. ها انتم تبارك الله، شوفوا شوفوا الشتا، شوفوا الشتا، طويجين ديال السردين مع الشتا كتصب. شوف، يلا بغيت نغسل السردين، تبان ليا حليت الشرجم الشتا كطيح. والله الا الشمس باركه والشتا كطيح. شوفوا تبارك الله الشتيوه، شوف. ايوا انتم معايا، نرجع عندكم من بعد نغسل الحوت ونرجع معاكم. ودابا كيف ما كتشوفوا من بعد ما غسلت الحوت عندي، ها شوفوا كنحيد ليه الظهر، كنحيد ليه كاع العظيمات اللي فيه. ودابا غادي ندير شوية ديال العطريه، غادي ندير شوية البزار. يا ربي هذا راه مسكين جبير، غير شوية شوية حيت مازال غادي ندير العطريه ان شاء الله في الطاجين. شوية ديال الخرقوم، شوية ديال البزار، فلفل اسود، وشوية ديال قزبر مطحون، قزبر اليابس، قزبر الخضر ما غنديروش هنا، غادي نديرو ان شاء الله في الطاجين. وعندي الملحة، ما غاديش نكثر، غندير غير شوية حيت الملحة مازال غادي ندير العطريه اللي درتها هنا، غادي نديرها ان شاء الله دابا في سميتو في الطاجين. صافي، وانا غادي نطحنهم بحال هكا. انا déjà درت شوية ديال الثومه غبرة، وعندي انا الحامض، عندي غير هاد القرعة ما عنديش طري. ندير شوية ديال الحامض، شي معلقه بحال هكاك. صافي، وغادي نطحنو ونرجع معاكم. ودابا كما كتشوفوا انا عندي الطحان ديال الكاس خسر ليا، غادي نطحنو غير بهذا الطحان هذا. نتوما تشوفوا السردين راه تيكون غير كيطحن. صافي، غادي نستعمل هكا حتى نطحنو. شوفوا هو بدا كيطحن، نستعمل هكا نطحنو كله ونرجع معاكم. ودابا نتوما كيف ما كتشوفوا ها هو الطحن، ها هو ولا كفته. ودابا غادي ندير ان شاء الله، غادي نوجد معكم الطاجين. غادي نفرش ليه البصله وخيزو والبطاطا، ومن بعد هو نديرو كواري من الفوق ان شاء الله، ونرجع معاكم وانتم معايا. ودابا كما كتشوفوا من بعد ما قطعت الخضرة، عندي هنا ثلاثة الحبات ديال الخيزو، جوج بطاطا، جوج بصلات، غادي نفرشهم على هاد الطريقة هذه، غنقطعهم دواور. غندير الخيزو هو الاول، ومن بعد غادي ندير عليه البصله وندير البطاطا، وعاد ندير داك الحوت كواري، السردين كواري، وعاد نطحن واحد المطيشه، ندير فيه شوية العطريه والقزبر، وعاد نصبها عليه من الفوق. صافي، كنخليه حتى يطيب زويتينات. ايوا الطاجين ديالنا واجد. انا غنستمر بحال هكا ونرجع معاكم. دابا كما كتشوفوا انا فرشت هنايا البصله، خيزو هو الاول، درت عليه البصله، درت عليه البطاطا. صافي، و déjà راه السردين رانا دايرة فيه العطريه. ومن بعد غادي كما قلت لكم غنطحن واحد المطيشه، ندير فيه شوية العطريه، وغادي نخوي على هاد الخضرة من الفوق. صافي، غادي نستمر بحال هكا حتى نسالي هاد الحوت اللي عندي. هاد الكواري ونرجع معكم. ودابا كما كتشوفوا انا كورت كاع الحوت اللي عندي، وهنا كيف ما كتشوفوا طحنت، حكيت مطيشه وقطعت فيها القزبر، غادي نزيد عليها العطريه، شوية ديال الخرقوم، ما نكثرش بزاف حيت déjà عندي العطريه هنا في درتو في السردين، شوية ديال الابزار، فلفل اسود، شوية ديال القزبر يابس، شوية ديال السكنجبير، وفي الاخير غادي نزيد عليهم شوية ديال الزيت البلدية. من بعد نصبو عليه من فوق. صافي غادي نخلط هاد سميتو، ما عرفتش واش درت الملحة، الملحة ما درتهاش حيت غادي ندير الملحة هنا. نتوما عارفين الحوت تيكون مالح، وغادي ندير واحد شوية ديال الحامض مصير وزويتينات. ما غادي نديرش الملحة حتى نشوف تندوق عاد نزيد الملحة. صافي غادي نصب بحال هكا المطيشه هادي وهاد العطريه على هاد الشكل بحال هكا. شوفوا المطيشه ملي كطحنش كتبقى شاده شوية. صافي بحال هكا غنستمر تنسالي. صافي انا العطريه اللي عندي دابا غنخوي لهم شوية ديال الزيت البلدية من الفوق. صافي نشعل عليه البوطه. ودابا كيف كتشوفوا غادي نقطع الحامض مصير على هاد الطريقة. كل طريف راسه، وغادي نزيد عليه مطيشه، الزيتون جيت نشوف ما لقيتوش الزيتون سالا. صافي بقاو غير جيتو ناس قلال، دير غير هاد الزيتونات ماشي مشكل. صافي وغادي نخوي عليه الزيت البلدي هكا. صافي غادي نشعل عليه البوطه، ما غندير لا ماء لا حتى شي حاجة. ديك مطيشه اللي طحنت اللي حكيت راه هي غادي ترخي الماء من عندها. صافي نخليها طيب ونرجع معكم ان شاء الله. السلامة. دابا هانتوما كما كتشوفوا انا شعلت عليه البوطه، غادي نغطيه ونخليه حتى يطيب ان شاء الله ونرجع معاكم. خليه يطيب على خاطره، رخيت عليه البوطه حتى يطيب ونرجع معاكم ان شاء الله. بسم الله. وهذا هو الطويجين ديالنا ديال اليوم، ها هو طاب كما كتشوفوا. تجربوه وتردوا عليا. نتوما كما كتشوفوا البليله ديالو كتجي معلكه. شوفوا باقا نطفي عليه. صافي انا طفيت عليه. شوفوا راه كيجي معلك. شوفوا البليله ديالو تبارك الله كي دايرة معلكه. نتمنىكم تجربوه وتردوا عليا، وما تنساونيش من دعمكم ليا وشي like زوين، شي commentaire بحالكم زوين. تبارك الله عليكم، تبقاو على خير بالصحة والراحة. السلام عليكم.